السلام عليكم، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وبصحة جيدة. يلقاكم ان شاء الله هذا الفيديو في احسن الاحوال. مرحبا بكم في قناة ريسيتاس دي نسرين. غنحضر معكم اليوم حليوة بالخليط اللي كتجي بنينة ورائعة لذيذة بزاف وهشيشة وكتذوب في الفم. فهاد الحلوى هادي اللي دائما كتكون متواجدة معنا في المناسبات ديالنا، فخليكم معايا نتعرفوا على المقادير اللي بساطين بزاف وسهلين ومتوفرين في اي بيت. فخليكم معايا. عندي هنايا المكسرات كتختاروا نتوما اللي بغيتهم. عندي هنايا الزبيب، شويه ديال الكركاع، شويه ديال اناكاردوس واللوز حتى هو مقطع قطع صغيره. ممكن نتوما تعملوا انا بحال اللي قلت لكم فواكه الجافه اللي بغيتو، كتختاروهم لا توتي فروتي ولا اي حاجه المشماش اللي بغيتو. عندي 250 غرام ديال الزبده تكون من نوعيه جيده باش كتجينا الحلوه ديالنا مهشه. واحد 50 غرام ديال الجنجلان اللي محمر شويه، النافع وحبه حلاوه حتى هما ملعقه كبيره ملعقه كبيره اللي نقيناهم وسطيناهم. عندي كاس كبير ديال السكر كلاصي. ممكن الحلاوه كتبقى على حسب الذوق، كاين اللي كتعجبو تكون حلوه بزاف فممكن يعمل جوج الكيسان. انا عملت كاس واحد باستانتي يعني عن فنت في السكر كلاصي باش كتجيني هي هذيك. عندي واحد ساشي ديال فاني بالزهر، خميره د الحلويات 8 غرام، جوج المعالق د الماء زهر، وعندي كاس ديال الزيت والدقيق اللي هي يجمع لي هاد الحلوى هادي. اول حاجه الزبده هي كنعمل السكر والزيت كندلكها مزيان حتى كتذوب معايا، وعاد كنضيفو يعني هاد العمليه ضروري بان الزبده كنخدموها مزيان. كنضيفو ديك جوج د المعالق ديال الماء الزهر. غنعمل واحد ساشي بفاني ديال الزهر كيعطي واحد المذاق. الحلوى كتجي مبنه وعندها فيها واحد اللذه، وخصوصا تا المزهر نختاروا المزهر يكون من نوعيه جيده باش الحليوه ديالنا كتجي بنينه. وبحال اللي قلت لكم ضروري الزبده تكون من نوعيه جيده، اولا اللي ما عندكمش الزبده يعني متوفره، عملوا ديك ديال الكاغيط د الماكله. هذيك ديال كتجي د الكاغيط اللي هذاك اللي فيها 200 غرام، فممكن تعملوا هذيك حتى هي كتجي بنينه. المهم جمعنا العجينه ديالنا كامله. الدقيق هاز لي هاد المقادير اللي عطيت لكم، هاز لي 700 غرام ديال الدقيق. المهم كنعملوا كويرات ما يكونوش كبارين بزاف، وكنعملوهم في هاد الرشامه هادي، ولا ممكن تعملوا الرشامه التقليديه اللي بغيتو. مهم كنسخنوا الفران على من الفوقي ومن تحت. انا كتعجبني هاد الحلوه هادي تجي بحال دائما الصبلي ديالي ولا الحلوه التمر ولا هاد الحلوه هادي كتعجبني تكون محمره شويه، ما نخليوش الصبلي ديالنا طحين غير طحين. يلاه كيشم شويه ديال العافيه وصافي. شوفوا ماشي محروقه، هذيك راه محمره وبالعكس كتجي هشيشه لان الزبده عندنا من نوعيه جيده. فالحلوه ديالنا جات مقرمشه ومزيونه وكتحس بها ديك المذاق د الحلوه، لان ملي كنخليوها خضره كتبقى غير ديك المذاق ديال الطحين كيبان كيبقى فيها، وكتدوزنا غير شي يومين ولا 3 ايام صافي الحلوه كتبرد. الحلوه ديالنا فندناها في السكر وكنقدموها بالصحه والراحه. كنتمنى هاد الوصفات تنال اعجابكم وتجربوها ان شاء الله بالصحه والراحه، وبسلام عليكم.